أعوذ بالله من الشيطان الرجيم रुको। أعوذ بالله من الشيطان الرجيम क्या हो गया بسم है? الله इसको नहीं छेड़ते, अंकल का है। الرحمن الرحيم Respected teacher and dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, Friday, 27 November 2025, in the name of Allah, the most beneficial of merciful, the Holy Quran, I would like to invite them. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره तीरम करिए, बच्चों को पढ़ने की आवाज क्यों नहीं आ रही? إنه كان توابا آمن